السلام عليكم خاوتي وحبابي وناسي، مساء الخير، ربي يحفظكم ويعطيكم الخير. جينا المسجد كبير. المهم انا ما نكذبش عليكم، منين تسمح لي الفرصة باش نجي نصلي هنايا ما نترددش كاع ولا لحظة. عباك نحس باللي جامع كبير ما شاء الله وهايل ومشروح، وانا هكا ولا هكا كنت رايح لالجي. المهم السخانه خوتي راهي تقطع. وش نقول لكم ثاني، ربي يحميكم ويحفظكم ان شاء الله. اللي مازال ما جاش يصلي هنا غير يجي خوتي، والله ما شاء الله مسجد رائع، يجوا العائلات يجوا كاع الناس. كملوا لكم التصوير الاخر ان شاء الله خوتي. الباب اليوم بدلوها خوتي، كانت من الفوق ولات من تحت ولات من الوسط. صلوا على رسول الله وبعد الفاصل سنواصل.